البطاريه يا بنت انت رش ميه بقى تاني برضو. طب والله العظيم لا بزعلك. ماشي يبقى رش ميه تاني برضو. تاني بترشي؟ طب انا بقى ابوه وكنت جدع بقى رش عليا انا. انا ابويا بنت برضو تاني. والله هزعلك يا بنت. احترميني يا بنت، ده انا ابويا بنت. هو انت عشان بنت صغيره مش هضربك ولا ايه؟ الله. طب والله لا اشرب الميه بتاعتك بس يا بنت صغيره برضو عماله ترش برضو. والله لا مزعلك يا بنت بس انا بحب الميه برضو. شوفي كل ولادي بيحبوا الميه ازاي. رش يا بنت تاني يا بنت. الله على ضحكتك الحلوه وانت اموره كده. رش يا بنت. ايوه كده. ايوه ايوه الله. ده انا مبسوط قوي بالميه دي، بتنعنش الجسم كده. هاتي كمان. ما ترش يا بنت. رش يا بنت صغيره انت. وانت وانت يا ابني يا حبيب قلبي سيبني اسيب ابوك عايز يشرب شويه. يلا الله ميه حلو بس انا خايف اعضك يا بنت انت صغيره. خلي بالك. رش يا بنت ميه. رش رش يا بنت، ده انا عطشان قوي. انت بتضحكي ليه؟ رش كمان. ايوه كده. ايوه يا بنت رش بس يا ابني انت سيبني ابوك قاعد عطشان. يالا ايوه هاتي كمان. يلا رش يا بنت ميه. يا بنت رش. ايوه الله ميه جميله. واحنا بقى في البرد دلوقتي بس بحب الميه برضه. رش رش. وانا هو مش معنى بابا بس. ما ترش عليا انا يا بنت. الله ما ترش عليا. يلا يا حبيبتي تاني. يلا رش. انت كل شويه تدي لبابا. ماشي